السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شريف أشرف من قناة إنجليزي بالعربي، والنهاردة إن شاء الله هنكمل قصة أوليفر تويست، ومعانا تشابتر 6 بعنوان أوليفر is found again. طبعا وقفنا في تشابتر 5 لما أوليفر مستر براونلو خد أوليفر لما أغمى عليه في المحكمة وخلاه عنده في البيت لحد ما يتعافى، وفي نفس الوقت العصابة اللي كان أوليفر عايش معاهم بعتوا كل الناس اللي موجودة عندهم عشان يدوروا على أوليفر قبل ما يتكلم ويرشد حد عليهم ويتقبض عليهم كلهم. تشابتر 6 بادئ بعنوان أوليفر is found again، أو العثور على أوليفر مرة تانية. بيقول لك Oliver began to recover and slowly regain his strength. أوليفر بدأ يتعافى وبدأ يخف وبدأ يستعيد قوته وعافيته تاني ببطء شوية. The picture that had caused Mr. Brownlow's excitement was taken down from the wall and was not mentioned again. الصورة اللي كانت أثارت انتباه مستر براونلو لما قعد يبص على الصورة، يبص على وش أوليفر، وقال للخادمة اللي عنده أو مدبرة المنزل إن هو شبه الصورة جدا. الصورة دي بقى شالوها ونزلوها عنوها وما جابوش سيرتها تاني خالص. Oliver was disappointed at the disappearance of his picture since he liked the woman's face, but he had many other things to think about now. أوليفر حس ب يعني إيه خيبة أمل شوية لما الصورة دي اختفت، لأن كان مرتاح لوش الست اللي في الصورة دي جدا، بس هو في الوقت ده كان عنده حاجات تانية كتير قوي شاغلة باله أكتر من الصورة. They were happy days while Oliver was getting better. He played cards with Mrs. Bedouin. Mrs. Bedouin طبعا قلنا اللي هي كانت the housekeeper at Brownlow's house. فبقول لك ايام دي كانت سعيده بالنسبه له، كان عايش بقى عيشه مرتاحه في مكان نظيف، بينام على سرير نظيف، بياكل اكل نظيف، وكان بيقعد يلعب كوتشينه كمان مع ميس بيدوين and listen to stories about her family، وكمان يسمع قصص لها علاقه بعيلتها يعني. The days were all so quiet and relaxing after the hardships and poverty of his previous life. الايام دي طبعا كانت ايام هاديه جدا ومريحه جدا بعد القسوة والفقر اللي عاشه في حياته طول عمره، يعني مش الأيام السابقة بس، حياته كلها اللي فاتت. Mr. Brownlow bought him a new suit and new shoes and Oliver's dirty old clothes were given away. مستر براونلو اشترى له بدلة جديدة وجزمة جديدة، وهدومه القديمة القذرة دي كلها اترمت خلاص. One day Mr. Brownlow asked him to come to his study for a little talk. في يوم من الأيام مستر براونلو قال له تعالى المكتب بتاعي، يعني هنقعد نتكلم مع بعض شوية. Oliver went in and sat down. Oliver دخل المكتب وقعد. He looked at Mr. Brownlow's serious face in alarm. وفضل يبص لوش مستر براونلو كان جد شوية، في حالة ترقب كده. Don't tell me you're going to send me away sir please. ساعة ما لقاه مكشر كده قال له بوس ايدك، اوعى تقول انك هتمشيني. Please أرجوك. He exclaimed. Let me stay here. I could help with the housework. Please sir. أرجوك سيبني أعيش معاكوا هنا، وأنا ممكن أساعدك في شغل البيت، أساعد في شغل البيت. يعني أشتغل عندك يعني بمعنى صح، بس ما تمشينيش. My dear child, don't be afraid, said Mr. Brownlow kindly. فمستر براونلو بكل طيبة وعطف كده قال له يا حبيبي ما تخافش ولا حاجة. I won't desert you. مش ههجر. ديزرت اللي هي صحراء، بس هنا مش مقصود بقى صحراء يعني ان انا مش ههجرك او مش همشيك او مش هتخلى عنك يعني. I believe that you're a good boy not a common thief. انا عارف ان انت ولد كويس، ما انتش حرامي ولا حاجة. You told me you're an orphan. انت قلت لي ان انت يتيم. That seems to be the truth. But I want to hear now the whole story of your life and how you came to be with the boys I saw you with that day. انت قلت لي قبل كده ان انت يتيم، تمام، بس انا عايز اعرف بقى، وانا مصدقك في الكلام ده يعني، بس انا عايز اعرف قصتك كلها، قصة حياتك كلها، وايه اللي جابك، جيت منين، اتربيت فين، ووصلت ازاي للولاد اللي انا شفتك معاهم يوم السرقة ده. Oliver began his story but was soon interrupted by the arrival of Mr. Grimwig, an old friend of Mr. Brownlow's. اوليفر لسه هيبدأ بقى ويحكي ويقول انا اتولدت فين وتربيت فين والكلام ده، بس ملحقش لان في واحد اسمه مستر جريمويج ده كان صاحب مستر براونلو وصل، فطبعا قطعه ما قدرش يكمل الجملة بتاعته. Mr. Grimwig was a fierce old gentleman and very fond of arguments. مستر جريمويج ده كان راجل حازم وصارم كده، وكان متيم بالخلافات والمجادلات يعني. He clearly knew all about Oliver and inspected him closely.
عرف كل حاجة أو سمع كل حاجة عن أوليفر، وجاي بقى إن هو قاعد إيه يحقق معاه يعني. الفرق بين الاتنين طبعا إن مستر براونلو كان بيتكلم معاه بدافع الطيبة والشفقة والعطف، لا مستر جرامويك ده بقى كان جاي اللي هو يعني بيحقق معاه ومش مصدق طبعا ان هو طفل بريء ملوش ذنب في الكلام ده كله، فجاي بقى ان هو ايه، انت خد يد، انت جاي منين، انت قول لي كده يعني. So this is the boy is it؟ عشان هو ده بقى الواد اللي انت جايبه مش كده؟ is it كمان مش is he. تمام. he said at last في النهاية Oliver bowed politely and was introduced by Mr. Brownlow. أوليفر bowed انحنى بأدب كده، وتم تقديمه بواسطة مستر براونلو. مستر براونلو قدمه يعني لصاحبه اللي هو جريمويك ده. Tea was then brought in، وبعد كده الشاي جه. And during the meal Mr. Grimwig stared so hard at Oliver that the boy felt rather confused. وطول الوجبة هم قاعدين بياكلوا مستر جريمويك فضل باصص لأوليفر ومبرق جامد كده، مركز معاه قوي يعني، لحد ما أوليفر حس بالconfused اللي هو حيران يعني، يا ترى هيعملوا فيها ايه. Eventually لحسن الحظ Mr. Grimwig whispered to Mr. Brownlow, he may be a good-looking boy but I think he's deceiving you my good friend. يعني بيقول له مستر جريمويج قام هامس كده وشوش يعني مستر براونلو، قال له الواد ده ممكن يكون واد شكله حلو بس انا حاسس ان هو deceiving you. deceive يعني يخدع او يغش. deceiving you الواد ده بيخدعك my good friend يا صاحبي. nonsense said مستر براونلو. قال له لا لا مفيش الكلام ده خالص، كلامك ملوش لازمة. مستر براونلو becoming angry بيقول له الكلمتين دول وهو بيزداد غضبا، زعل من الكلمة يعني. well we will see. قال له خلاص هنشوف. answered his friend we will see. صاحبه قال له خلاص مستر جريمويج يعني، قال لمستر براونلو قال له خلاص ما تقلقش هنشوف، أيامه بيننا. Later that afternoon Mr. Brownlow wanted to return some books to a bookseller and to send some money for new books that he had already collected. يومها بعد الظهر مستر براونلو كان عايز يرجع بعض الكتب لمكتبة، يعني كان جايب مجموعة من الكتب لمكتبة، من مكتبة نقى منها شوية والشوية الباقيين مش عايزهم، فعايز يرجعهم المكتبة ويدفع تمن الشوية التانيين اللي هو خدهم. تمام كده. مستر جريمويج suggested that Oliver should go. فمستر جريمويج قال له لا، ابعت أوليفر بالكتب وبالفلوس. He will be sure to deliver everything safely he said with a smile. فبيقول له بابتسامة خبيثة كده. هو طبعا مقتنع مليون في المية ان أوليفر حرامي، وساعة ما هيبعته بالفلوس هيقوم رامي الكتب وواخد الفلوس وطلع يجري. فبيقول بابتسامة خبيثة كده، قام قايل له خلاص ودي أوليفر، وهو هيبقى عنده حرص إن هو يوصل كل حاجة بأمان يعني. Yes please let me take them said Oliver delighted to be of use. أوليفر طبعا بكل سعادة وفرحة عمل له أيوة ودينا، أنا هاخد الكتب دي وأوديهم وأدي لك الفلوس وأعمل لك كل اللي أنت عايزه. طبعا هو هنا delighted to be of use يعني إيه؟ يعني مبسوط ان هو ليه لازمة في البيت، فده هيخلي هو طبعا تفكيره كده هيخلي مستر براونلو يتمسك بيه بقى، ان الواد ده بيخدمني وبيفيدني وبتاع، فانا هخليه. مستر براونلو hesitated تردد شوية كده، بس مستر جريمويج's smile had annoyed him. بس ابتسامة مستر جريمويج ضايقته شوية. ليه؟ ان مستر جريمويج زي ما قلنا معتقد مليون في المية ان اوليفر حرامي، وساعة ما ياخد الفلوس هيقوم واخد الفلوس وهربان. فمستر براونلو تردد ان هو يبعت الاول اوليفر، بس بعد كده اصر ان هو يبعت اوليفر عشان يثبت لصاحبه ان هو مش حرامي. يعني جريمويج عايز اوليفر يروح بالفلوس عشان عارف انه حرامي وهيسرقها، ومستر براونلو عايز اوليفر يروح بالفلوس عشان عارف ان هو مش حرامي ومش هيسرقها. Very well he said. قال له خلاص تمام. Here are the box Oliver and 5 pound note. وورقة بخمسة جنيه. The bookseller will give you 10 shillings change. خدهم ادهم لبياع الكتب وهو هيرجع لك تاني 10 شلينات. I won't be 10 minutes replied Oliver eagerly. يعني بحماسة وبإقدام كده، قال له مش هتستغرق أكتر من 10 دقايق. And he ran out into the street. وطلع يجري في الشارع. So you expect him to come back do you? inquired Mr. Grimwig. فمستر جريمويج بيقول له ايه، انت متخيل ان هو هيرجع لك بالفلوس دي، انت هبل يعني؟ فمستر براونلو قال لي yes I do. ايوه. smiling confidently وهو بيبتسم بتأكد كده او بثقة. don't you؟ هو انت مش شايف ان هو هيرجع؟ فمستر جريمويج قال no he has a new suit of clothes, some valuable books and a 5 pound note in his pocket. He will join his old friends thieves and laugh at you
if he comes back I will eat my hat. قال له لا، هيرجع فين يا باشا؟ ده جايب عنده هدوم جديدة وجزمة جديدة ومعاه بعض الكتب القيمة ومعاه 5 جنيه كمان في جيبه، هياخدهم ويطلع على أصحابه الحرامية ويقعد يضحك عليك ويقلس عليك كمان ويقول لهم شفت الراجل الأهبل اللي اداني الفلوس والبتاع وأمني، لو رجع لك تاني أنا هاكل الطاقية بتاعتي دي. The two men sat by the window with a pocket watch between them and waited for Oliver's return. الاتنين اللي هو مستر براونلو ومستر جريمويج، الاتنين وقفوا جنب الشباك ومعاهم ساعة الجيب ديت حاطينها بينهم كده وقاعدين مستنيين أوليفر عشان يرجع. Oliver hurried through the streets to the bookshop thinking how lucky he was. أوليفر طبعا خد الفلوس وطلع يجري على محل الكتب عشان يرجع كتب ويدفع الفلوس وبيقول يا نهار أبيض يا سعد يا هنايا يعني. Suddenly there was a loud scream behind him. Oh my dear brother. فجأة سمع صرخة من وراه كده بتقول يا أخويا العزيز. Before he could look around a pair of arms was thrown tightly around his neck. قبل ما يقدر يلف حتى كان في ايدين لفة حوالين رقبته وماسكاه بإحكام جامد. Don't, she cried struggling. قولهم سيبوني وهو بيعافر كده عشان يسيب منهم. Let go, سيبوني أمشي. Why are you stopping me? Who is that? انتوا بتوقفوني ليه؟ انتوا مين؟ The young woman holding him started to cry loudly. الست أو البنت الشابة اللي ماسكاه بدأت تعيط بصوت عالي جدا. طبعا كل ده فيلم معمول عشان الناس اللي في الشارع لما يشوفوه وده بيحصل ما يقولوش إن هم خاطفينه أو حاجة. I have found them. Oh, Oliver, you naughty boy, to make me suffer so much. Come home immediately. You cruel boy. فضلت تدور بقى تزعق في الشارع. أخويا أنا لقيته. أوليفر يا شقي ما تسيبنيش تاني، ما تخلينيش أعاني تاني. تعالى معايا دلوقتي البيت، لازم تيجي معايا دلوقتي البيت يا واد يا قاسي يا اللي سايبنا لوحدنا كده يعني. She burst into tears and several people stopped to stare at what was happening. فضلت تعيط بقى وتنوح في الشارع اخويا حبيبي وسايبني لوحدي ومش عارف ايه. وفضل الناس طبعا اللي معديه كلها فضلت تبص في الشارع وتبص على المنظر ده وتشوف ايه اللي بيحصل. What's the matter? asked one of the watching women. واحده من الستات اللي معديه بتقول لها في ايه مالكو؟ He ran away from his parents a month ago. The young woman said. الشابه دي قامت قايله لها ده هرب من ابوه وامه يعني من شهر فات. They are hard working respectable people. أهل دول ناس مجتهدين وبيجتهدوا في شغلهم وناس محترمين. And he left them to join a gang of thieves and had characters and almost broke his mother's heart. وسابنا عشان ينضم لعصابة من اللصوص وناس وحشين وشخصيتهم وحشة ويعني قلبهم مفتور عليه. Go home you horrible child said another woman. فواحدة من اللي واقفين قالت له روح البيت يا وحش يا اللي ما تربتش. Yes, go back to your parents, said a third. واحدة ثالثة قامت له أيوة روح لأبوك وأمك. But I haven't got any, replied Oliver, greatly alarmed. Oliver هو يعني منزعج جدا من اللي هم بيقولوه ده. أنا ما عنديش أب وأم. I haven't got a sister either. ولا عندي أخت أصلا. I am an orphan. أنا يتيم. I live in بنتونفيل. أنا عايش في بنتونفيل. بنتونفيل دي طبعا اللي هي البيت أو البلدة اللي فيها بيت مستر براونلو. Listen to him, make him come home. سامعينه بيقول ايه؟ خلوه يجي معانا البيت. The young woman said to the crowd. البنت فضلت تكلم الحشد الناس اللي واقفين بقى تتموا على الخناقة دي. Or he will kill his dear mother and father and break my heart. وإلا هيتسبب في موت أبوه وأمه وهيكسر قلبي. Suddenly Oliver recognized the woman he had seen in Fagin's house. فجأة أوليفر تذكر الست اللي كان شافها في بيت فيجن. It's Nancy, he said without thinking. دي نانسي اللي أنا قابلتها في بيت فيجن. You see, cried Nancy to the crowd, he knows me. فقال له قامت نانسي قال لهم شفتوا عرفنا أهو. يبقى ناخده بقى وهو هربان مننا فعلا. Just then a big man ran out of a beer shop followed by a white dog. فجأة راجل ضخم كده طلع يجري من محل بيرة ومعاه كلب أبيض. ده اللي هو مين؟ ده اللي هو زعيم العصابة بقى اللي هو مستر سايكس. What is this, young Oliver? Come home to your poor mother, you young devil. انت بتعمل ايه يا أوليفر يا صغير انت؟ يلا ارجع بسرعة على مامتك، امك هتموت يا ابني من غيرك. انت شطان صغير. And what books are these? وايه الكتب اللي في ايدك دي؟ You have stolen them, haven't you? Give them to me. ايه الكتب اللي في ايدك دي؟ سرقتهم مش كده؟ اديني الكتب دي. The man who was Bill Sykes seized Oliver with one strong hand and hit him on the head with the other. بيل سايكس ده طبعا الراجل الضخم اللي كان دخل على فيجن في الأول أو في شابتر 5
قام ماسك اوليفر بايده الضخمه ديت وقام ضربه بالايد التانية على دماغه. That's that all that will do him good. الضربة دي هتخليه shouted some of the crowd. حد من الناس اللي ملمومة دي عمل له هو كده هيتصرف كويس بقى. It's the only way to treat boys like him. دي الطريقة الوحيدة اللي نتعامل فيها أو نتعامل بيها ولاد أشقية زيه. Bill Sykes held onto Oliver's arm. Come on, you young thief. بيل سايكس قام ماسك ايد اوليفر كده قال له تعالى معايا يا حرامي يا صغير انت. Still weak from illness and terrified by the growling dog, Oliver couldn't resist. اوليفر طبعا ما كانش لسه تعافى تماما من المرض بتاعه، فكان لسه جسمه ضعيف، وكمان كان خايف من الكلب اللي قاعد يزمجر جنبه ده. الكلب قاعد يزوم حواليه كده، فهو اصلا خايف من الكلب. Oliver couldn't resist. ما قدرش يقاوم الموقف اللي هو فيه ده. He was taken through the dark narrow streets at great speed. خدوه في وسط الشوارع الضيقة المظلمة بسرعة كبيرة جدا، قبل ما حد ياخد باله يعني أو يحس إن في حاجة. Sykes and Nancy gave him no chance to escape and Oliver had no breath to call out for help. سايكس ونانسي ما ادولوش فرصة إن هو يحاول حتى إن هو يهرب، وأوليفر من كتر الجري ما كانش فيه نفس حتى إن هو يندى على حد يقولهم ساعدوني. All too quickly. كل حاجة تمت بسرعة. He was back in Pageant's house. وبمنتهى السرعة كان وصل تاني ورجع تاني بيت فيجن where his old friends were waiting for him. راح لقى أصحابه القدامى قاعدين مستنيين، اللي هو مين؟ تشارلي بيتس ودوجر. Delighted to see you looking so well my dear, Fagin said, bowing politely. فيجن قام منحني عليه بأدب كده ويقول له إيه، مبسوط إن أنا شفتك تاني وأنت بخير يا عزيزي. Why didn't you write and say you were coming? We would have got something warm for supper. ليه ما بعتلناش جواب وقلت لنا إن أنت هتجيلنا؟ طبعا بيقلس عليه يعني. كنا عملنا لك حاجة حتى، ولا جهزنا لك حاجة دافية تتعشى بيها. The Dodger and Charlie Bates roared with daughter. فضل Dodger وشارلي بيتس ماتوا على نفسهم من الضحك. And the Dodger began looking through the box Oliver had with him. ودودجر فضل يبص كده في الكتب اللي أوليفر كان شايلها معاه. Give them back, Oliver cried. قال له رجع الكتب دي تاني. أوليفر قام نادى عليه رجع الكتب دي، سيبها مكانها، مالكش دعوة بيها. Those books belong to the kind old gentleman who took me into his home. Send him back the box and the money he will think I stole them. قال له الكتب دي، أوليفر بيكلم دوجر بيقول له الكتب دي تخص الراجل الطيب العطوف اللي خدني ورباني وقعدنا عنده، مش رباه يعني، اللي خدني عنده في بيته. رجع له الكتب دي والفلوس وإلا هيفتكر إن أنا سرقتهم. ففيجن عمل له you are right، عندك حق، وقعد يضحك عليه. he will think that هيفتكر فعلا إنك سرقته. Oliver jumped to his feet and ran wildly from the room shouting for help. أوليفر قام ناطط على رجليه، وقف على رجليه يعني، وطلع يجري بشكل همجي كده في الأوضة وبيندى على حد يساعده، الحقوني الحقوني. The Dodger and Fagin caught him easily. دوجر وفيجن قاموا قافشينه من قفاه and brought him back ورجعوه تاني. Then the old man picked up a long piece of wood. وبعد كده الراجل الكبير ده اللي هو طبعا فيجن قام ماسك حتة خشب كبيرة. So you wanted to get away my dear did you؟ قال له انت كنت عايز تمشي بقى مش كده حبيبي؟ Wanted to call the police and get help. كنت عايز تتصل او تنادي على البوليس وتجيب حد يساعدك. We will cure you of that. احنا هنعالجك بقى من الموضوع اللي عندك ده. He hit Oliver hard on the shoulders with the stick. فضل يضرب أوليفر جامد أوي على كتافه بالعصاية دي. He was raising it for a second hit when Nancy rushed forward and seized the piece of wood, threw it into the fire. كان لسه راح يضربه كمان خبطة على تانية على كتفه، قامت نانسي طالعة جري عليه، قامت ماسكة منه العصاية وقامت حدفاها في النار. I won't let you do it, Pigeon, she shouted. You have got him again, isn't that enough? Now leave him alone. قالت له أنا مش هخليك تعمل كده يا فيجن، انت كنت عايز ترجعه وهرجع لك تاني، ده مش كفاية بالنسبة لك؟ سيبه بقى في حاله مالكش دعوة بيه. Fagin and Sykes looked at each other, shocked by her reaction. ففيجن وسايكس قعدوا يبصوا لبعض كده مستغربين ومتفاجئين من رد فعلها. You had better keep quiet, my girl, growled سايكس. فسايكس قام زمجر كده عامل زي الكلب بتاعه، عامل لها انت احسن لك تفضلي تخليكي في حالك وما تتكلميش. فنانسي قامت قالت no I won't، قامت مزعقه فيه بانفعال كده، لا مش هسكت. Now you have got a boy, you will turn him into a thief and a liar, isn't that enough? Without killing him too.
قالت لهم لأ مش هاسكت، انتوا خلاص الواد بقى معاكم وانتوا هتحولوه لحرامي وكذاب، هو ده مش كفاية بالنسبة لكم؟ انتوا لازم تقتلوه عشان تستريحوا يعني؟ She rushed at Fagin and would have hit him if Sykes hadn't held her arms so tightly that she couldn't move. فطلعت تجري على ريفن، دفعت كده ناحية فيجن وللصراحة تخبطه، بس سايكس أما مسك إيديها بطريقة محكمة قوي فما قدرتش تتحرك، كتفها يعني. She struggled wildly for a while، فضلت تعافر معاه شوية. then exhausted، بعد كده انهكت من كتر الفرهدة يعني. she fainted، أغمى عليها. Sykes laid her down in the corner as surprised as Pigeon at her anger. فسايكس قام شايلها كده، رماها في جنب في الأوضة، في ركن في الأوضة كده، ومتفاجئ ومستغرب زيه زي فيجن بالظبط. She can be really wild when she's angry، سايكس said. فسايكس بيقول له إيه، ده البت دي لما بتتضايق بتبقى صعبة أوي. فيجن whipped his forehead، ففيجن قام ماسح كده جبهته أو هي القورة دي. That's the trouble with women، he said. But she's clever girl in her work. قال له هي دي مشكلة الستات كلهم، بس لازم نستحملها إنها شاطرة في شغلها. Then Charlie Bates and Dodger took away Oliver's expensive new suit, gave him some old clothes and locked him up in a dark room. بعد كده تشارلي بيتس ودودجر خدوا البدلة الغالية اللي كان أوليفر لابسها وادوله هدوم قديمة وقفلوا عليه في أوضة ضلمة. Oliver felt tired and ill and was soon fast asleep. أوليفر حس بالإرهاق وبالتعب وراح في النوم بعدها على طول. وكده يكون خلص chapter 6. لو حد عنده سؤال يكتب تكتبه لي في الكومنتس أو يبعتلي على الواتساب 010 26 27 20 36 أو يبعتلي على جروبي على الفيسبوك إنجليزي بالعربي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.